يا رب صل وسلم وبارك آمين. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.
مولانا فانصرنا على القوم الكافرين اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني يا غفور يا غفور يا غفور يا الله يا رحمن يا رحيم يا رحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين الله كن وشاء كن سندا كن راجي كن شوائے الله خلقت البرق المجوية والله تملك الرزق والمجمع وكل ذكر يقرأ ذكر أدرى إليسيا أي الله ربني وفي الطرق يا الله جاش مستنك عمل قرويسي يا الله أي الله تمالك الغويلة وتمارا بورسانو الله من عطر الله تمارا بورسانا ترودر سلام بجسر أي الله إجاش مستنك تمار عليا مجموني بقبول المنر فرماو الله يرتر صعب تني الله أفنو عبيب وسعن مطارق من يسنى النبي جرودات الوجه يبو سيدو أي الله اسمى النبي تمام صعب أسواد ولي الله واسكت ولي الله وخدمة وليبو سيدو الله حسن يترفهم والله وسد يتم من مؤمنات مسلمين مسلمات وبسن الله تمام ولي الله وجب سيدو رب العالمين الله اسمى النبي الأموات وسلاي وسلاي وارث لا وارث أي الله حسن معبودنا وحمد العبد إليس الله من ما بابا ددانا دينانا لجرق والوسن الله تمام ولي الله وجب سيدو رب العالمين الله سمع الدتير طرفت يا الله تمام خمدان بفور خمدان دادا دادينا نانا دين خمدان تنجرى قبر وسند ويسن تمام ولي الله وجب سيدو رب العالمين أي الله غسلي بعيد وجبر ويتوار والقيت رحمة البركات عن الفرماء أنا ولا مسكت بفضل ولا جعد مني بدفع خريدا الله غسلي سابع الجد الله دلوجة ولا شوميد ولا سمني بفراق خريدا والله تمر بندات تنتنا وجهور وجه رزقر وجه عزت وجه الله تمني ببركات ليدا رب العالمين الله والجماعة باشر الله جلد عزت جميل وجه دياد سروا أي الله تمر قدرة القدر فريات ورابي ونك وفردانيات وطيات وجيا والله مرقنا الخرم يا مرنا وغل الخرم يا الله يتعزت تامر غست يوني بسنا يالي رب العالمين أي الله يمني سمد علماء الكرام وقل الله ولا منسو ولا سنة أي الله عفظ الكرام ولا سن وسن بجين ولا سن قلنا نشيما بين ولا سن يا الله أي الله يا رحم الراحمين الله جاءت الوسيل ملك دات وضيا ويقصن دوي واتنا الوسيلة يا دنيا الله ما كنت قلت ولا سمت بكم الدعاء يمني بقبول المنكر الله الله يتطوى البندى والدين أخلد والمتوسل الله والله جميعنا خلوك كن ولسر وجه كرسي الله تمني ابنك نرى لغيد الله شيش وبخل توبة تنصير واليوم على رب المرشد يعطوا عبيب رسم لربي أمر دين دي زبان دي أفران لا إله إلا الله محمد رسول الله أي الله بدر عقل تسيما بابا بدر دينا لنا للوافر يدوم وصلى الله تعالى النبي العبيب الأمين الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين بالخصوص طاهر نے طاہر کے اخیر اور मामन और ताहिर मामन और ताहिर محمد اور طاہر کی دعا ہم میں دعا کرتے ہیں اللہ ان کے درجوں کو بلند فرما ان کی جائز